نورت الخطاره يا صالح بيه. ما تلطخش يدك بدم كلب ما يسواش. جبر يلمكم لو علي زين يا واد المحروم. ما شوفش خلقتك واصل من ليله. قبل الحديد في الشراء والبيع نشرب الشاي يا صالح بيه. أنا سمعت يا عمدة إن الأرض اللي حداك ما لزمكش بالبيت اللي عليها ولا لا؟ فقلت بقى أنا أجي بقى وأشتريها. ما تأخذنيش يا صالح بيه، أنت وعليها أرض بور. التجارة التجارة يا عمدة بيه، التجارة علمتني اني ما ابصش تحت رجلي، لازم ابص لقدام قدام قدام واسع ايديه قدام قوي. انت ناوي تزرعها يا صالح بيه؟ لو ما زرعتش اكيد في يوم هيبقى لها عازب، يمكن تطرح شطاني. ملناش صالح يا عواد يعمل فيها اللي يعمله. مين انت؟ حلال عليك الارض يا صالح بيه. الاتفاقات الماليه دي مع عطيه اخوي، واحنا ما هنلاقيش جيره احسن منك. وانا مش هكسر لك كلامك يا عمده، والمبلغ اللي هتقول عليه انا مش موافق عليه. انهدوا لك البيت المكفول. لا خلي الهدد عليا، لما عاوز اهد اهد ولا لا؟ رفعت راس ابوك يا شمس، بقيت راجل يا ولدي.